الزوجة اللي اعتدى عليها الطليق ديالها هو والاخت ديالها. قربي لك الميكرو اختي حدا. لا غير خلي هذاك هو اللي راك الميكرو اللي اعتدى عليها الطليق ديالها هو والاخت ديالو. وطبعا بعد تدخل رجال الدرك الملكي مشكورين على المجهود اللي قاموا به وارجاع الزوجة لبيت الزوجية. الدار لقاتها كلها مخربه. هادو الحوايج كانوا في الماريه. سيري تفضلي. انا قربي لك الميكرو. انا السلام عليكم. اجا اختي هنا قدام الضو. انا خليت حوايجي داري، هو خارج هذه 3 شهور، هذه 3 شهور خارج، تدار الدعوة ديال الطلاق، خرج قبل ما تم الطلاق. انا في داري كنمشي نخدم وكنجيب من ولدي من هذا وكنرجع لداري. تنتفاجئ البارح مشيت خدمتي، خرجت مع 1:30 الجوج لارو كنت هنا في قلب داري، بغيت نحل باش ندخل داكشي اللي قسم الله وندخل نرتاح ونصلي ونمشي نجيب ولدي كيخرج مع 4:30. كنتفاجئ بالطليق ديالي مبدل القفل، باني طوب مورا الباب وداير هاد العواد هاد. انا عاد خرجوا من الجهة ديالها كانت كلها حجر. هاد العواد هادو دايرينهم معرضين بيهم، شوفي الباب كله مهرسه. هو من الفوق هذيك البلاصة، هذيك البلاصة تما فين كان واقف تيصور وتيضرب عليا بديك المحابق والحجر والماء. من تما تيضرب بالحجر. البانيويات معمرين بالماء وبرامل، ها هما البرامل ديال 30 لتر كلشي كيتهز وكيتخوى عليا باش مشيت فازقه. وهو كيضرب، اختو جات حتى هي تلاحت عليا. شوف شنو جابت معاها، شوف اختو شنو جابت معاها من دارهم. شنو هادشي؟ جابت هذا. لا اش هادشي؟ باقي لك غادي غتقطعني وغادي هذا ضربتني به، هذا كليت به. ويلي عبد بالله مش قسما بالله هنا صايمه. وهذا هاد الشاسيه جايباها في يديها، وهذا جايبها مطرقه. هادشي اللي جايبه في يديها، ها باش كليت العصا. كانوا باغيين يقطعوني وانا ما عرفتش كنديروا. هادو حوايج خوها، هادو تقاشرها، وقالت لهم انا جايبه الفطور لخويا. في هادشي دابا هاد المنشار والقده جابوه، جابتو هي في الشاسيه، هزها هاد البيضر كلشي شافها وما جينا كانت هزاهم هي اختو. ها المدلك، ها المنشار، ها المقده. مش منشار ومدلك ومقده، ها هما في شاسيه. باغا تفصل حولي هادي باش ما عرفتش. قالت لي هي مولفه بالحبس. ميكرو هي مولفه بالحبس déjà deux سوابق ما عندهمش. جاية من تضامن انا وولداتي. شي الوالدة ديالي هي جات انا بوحدي، قلتها لهم قالوها مع الناس على جارتي اللي علمت امي، ما بغيتش نخلع امي مريضه. صافي تتفاجئ بالعصا وهادي تتلاحت عليا كاع الدقدقات. شوف حالتي. نعم هادشي شفناه البارح. كل حالتي. البارح جاو رجال الدرك الملكي مشكورين، خداو الزوج وداو الاخت ديالو. حقاش هو عند ال gendarme قال لي انا معياش اختي غير انا وياها. وشي الجيران اكدوا لهم قالوا لهم هي راها كاينه وشناها دخلت وضرباتها، حنا اللي فكيناها. كون ما كانوش الجيران فكوني ما كانتش غادي طبعا بعد التدخل البطولي للجيران هكا تتعفس عليه وتتخبط بهاد سميتو والقميشه. حالتي ها شو ما شفتوها. صافي مشينا عند رجال الدرك، الله يكثر خيرهم مشكورين وقفوا معايا. طبعا خليني نقول تحية كبيرة لرجال الدرك الملكي برئاسة قائد السرية. و بصراحة يعني انتقلوا على وجه السرعة، جاو داو الزوج وداو الاخت ديالو. طليقي هو الطليق ديالو. انا باقا في فترة العدة، ولدي كيقرا مازال في الامتحانات، يعني باقا له 3 شهور ولا 4 شهور عاد يكمل العام الدراسي ديالو، عنده المراجعة ديالو la salle ديالو. ما مشاش، ما منك هاد دابا لا مدرسه لا la salle لا مراجعه، ما مشاش. ما جابوك رجال الدرك البارح؟ من سالينا مرة جوج لوحده. ما جابوك رجعوك؟ رجعوني لداري، لقاو الباب نيت ما عرفت كيفاش مزوب، بقاو كيضربوا بداكشي. عاد دخلوا انا هادشي بقى مشتت برا بديالهم باش هذا دخلوني، شافوا هادشي. حقاش هو قال لهم هي حوايج هداتهم، هما جامعين لك حوايج، هما اللي جمعوه. ها انت جاب دايرهم في بلاستيكه ديال النفايات، حوايج ولدي فازقين، هادو كلشي حوايجي جامعينهم هنا. الماريو كان عندي، ندخل بغيتي تدخلي البيت تما فين كانوا حوايجي، كان عندي ذهبي، فلوسي ديال النفقة وديال الطلاق. هاد البيت ما فيهش الضو، بغيتي نجيب التليفون. لا حول ولا قوة. لا خلي صافي خلي. قلت لا عاد شوف هذا البلاكار هنا فين كان ذهبي، راه حلوا رجال الدرك وصوروا كلشي. ها فين كان ذهبي وها فين كان فلوسي ديال النفقة وديال الطلاق. هنا انا حقاش مفرقعوا الباب، كنت مساده بالساروت راه مفرقعين. هاد الجوا هو اللي كنتي دايرة فيه الفلوس، هو هذا اللي كنت دايرة فيه الفلوس اللي عطاهم. شحال كنتي دايرة فيه الفلوس؟ المهم انا المجموع كامل ما بين طلاقي ونفقتي تعد من 60000 ريال، وعاد جوج خواتم وسلسلة mariage. هادشي كله هذا اللي خواو، ها الحوايج اللي خلاو ليا. وقال قربي لك الميكرو، قربي لك الميكرو. وقال الجيران، قال لهم هادو هما الحوايج اللي خلات حاجة قليله، تا تجيب ال gendarme وعاد ديك الساعة تاخذهم وتمشي في حالهم. خرجي برا حيت الظلام كاين هنا. صافي كوزينه ها نتوما شفتوا حالتي. لا حول ولا قوة الا بالله. هادشي كله رونو. هذا السكن ديال الاستفاده. السكن ديال الاستفادة بقعة ارضية خديناها. هانتوما كتشوفوا سير حبيب، بقعة ارضية خديناها على ارض. انا الناس اللي خدامه معاهم الله يكثر خيرهم، العشرة ديال 17 عام مرات لوسها خلصت لي الارض 3,020,000 ريال، وهي اللي خدامه معاها. انت اللي كنتي خدامه عليه وتخدمي وسلفتني 4 المليون. عندي ما يفيد، عندي دلائل، عندي كلشي. 4 المليون وداير باعتراف الشيك كلشي. قال لي ما كتسالينيش ذهبي فلوسي. انا خليني بغيت نركز في هذه القضية ديال المنشار ومقده ومطرقه. هادو اختو اللي جايباهم، اختو جايباهم في يديها في هاد الصف، وشافوها الجيران. بشهادة الجيران. بشهادة الجيران هما اللي عتقوني منها. انا ما شفتها على غفلة، انا واقفة هكا كندير انا وياه، ما كنقولوا حل الباب ولدي تيغوت، وانا حتى جات تلاحت عليا ما عرفتها منين جاتني، ما عند باليش اصلا، ما عمرها جات عندي، ما عمرهاش. شحال من عام وانت مزوجه؟ هذا 11 عام. هاد عديم الرجولة وعديم الاخلاق. اجي هادي 11 عام، 11 عام. هادي 4 سنين دوزوا عليا العذاب، العذاب، عذاب. شوف بعينيا فقتاش هذا الثامن اللي درت له الدار واستفدت. une fois دخلنا للدار دار هاد جوج طوبات، سيد سيف ولا كيقول لي سيري تلقاي راسك، سيري جمعي حوايجك، سيري في حالك، انا ما بقيتش باغيك، خلي ليا ولدي. ايوا صافي بنيتي ليه الدار وفرشتيها، واش بغيت اش غيدير؟ لا حول ولا قوة. قلت ليه فين غنمشي انا وهاد الولد ما كتفكرش فيه؟ قال لي ما قدرش. ضربوا العصا قدام الوليد، قدام الوليد ديما ديما. انا ولدي راه مريض، ولدي عنده بهاد الشيء هذا باقي حاجة كتيدير pipi في حوايجو. وجهي عقيدتي كلها مدقدقه، راسي منتوف، راسي راه حيدت كبه ديال الشعر من راسي بيديها. راه الجيران ورجال اللي حيدوها من فوق مني، راه ماشي عيالات ما قدوش عليها. خليني نقول شكرا لهاد الجيران عندك، لانه حنا ليلة امس اول ما اتصلوا بينا وجينا لقينا الجيران واقفين وقفه رجل، العيالات كاملين، الجيران كاملين، عيالات ورجال كانوا خارجين من شباب، اطفال، كلشي تيقولوا له حشومه عليك. كلهم لقيناهم واقفين، كانوا مساندين هاد الزوجة. فرحت انا ملي شفت الجيران واقفين معاها صراحة، في حين هادشي ولينا كنشوفوه قليل، الا قلة قليله. فمشكورين الجيران ديالك الصراحة، هما اللي اجي الحاجة ما نشدكش، غير دوزي مورايا، هما اللي لقيناهم واقفين معاها. جيتي لقيتي الحوايج مجموعين، جاو لي جا دارك لقاو حوايجي مجموعين على اساس غير تهمد سميتو عيلوحهم ليا، وعلى وقالوا لهم انا 15 يوم وانا خارجه، انا ما عمري خرجت من داري، هو اللي خرج هذه 3 شهور. وعندي فيديو صوروه الجيران وانا في الخدمة. درتي شهادة طبية؟ درتها. هز لي الثلاجة، هز التلفازه، هز كل شيء. شوفي حنا في دولة الحق ودولة المؤسسات، انا باغا حقي انا هاد الدار، والحمد لله عندنا رجال الامن، كاينين رجال الدار الحمد لله مشكورين. اول خليني نقولها بصريح العبارة، اول ما مشات البارح سمتوا ليها، استمعوا لها، جاو معاها، رجعوها للمنزل ديالها، مشكورين من هذا المنبر. فتحيه كبيرة لرجال الدرك الملكي بعين عوده ولقائد المركز، اخص بالذكر قائد السير قائد المركز صراحة، لانه ما يمكنش غادي تشوف واحد السيدة، لانه البارح مخرجها مع الوقيته ديال الفطور، مع الوقيته ديال الفطور. انا من الجوج وانا في الزنقة، انا جيت من الخدمة مع الجوج الا ربع، بغيت ندخل داري من تما تفاجئت، هو عا خرج، انا مشيت للخدمة حاضيني تما، دخل فرقع الباب هو وخواتاتو وداروا شغلهم. اختي هشادي امينه اختي، خليني من البيوت اسرار، انا معاك ان البيوت اسرار، انا ضد العنف، انا ضد ان واحد الراجل، ما كاينش شي راجل عنده نخوه والرجوله غادي يخرج مراة هي وولدها مع قبل الفطور مع الجوج النهار. راه جينا لقيناهم في الزنقة، راه هادشي بشهادة الجيران. اي البيوت اسرار، الله اعلم شنو بين الرجل والمراة، حنا ما غندخلوش هادشي. انا كنهضر على المبدا ان الراجل يخرج المراة هي والطفل، هي والوليد، ما غاديش نشدك اوليدي، هي والوليد، ولقيناه مسكين البارح فازق، كله فازق ومكرفصه ومضروبه. انا كنتكلم على هذا الشق هذا، فينا هي النخوه وفينا هي الرجولة ديال الراجل. انا كنعرف الرجال راه هو اللي كيمشي يخلي الدار ويخليها للمراة ويخليها للولد. هو راه عنده دار باه خاوية مشى ليها، انا ما عندي فين نمشي، انا لا خرجني من غدا ندير قيطون لهي، انا فلوسي اللي كانوا عندي كلهم تحطوا في هاد الدار، ذهبي حياتي كاع اللي خدمت، خداني خدامه، انا باقا خدامه، ها عند في الديور تنضرب الجفاف، ما عندي حتى شي حرفه اخرى وما قارياش، وولدي ما عندي فين نمشي به. انا والدي شوف راه في العربية، جاية من العربية ديال 4 سوايع راكبه، مسكينه الام ديالك يلاه جات ومريضه، وانا والدي راه ما في حالتهم، ساكنة مع خويا، ما يقدوش على ولدي. انا كنقول رسالة لهذا الزوج ديال هذا، انا اعتب على الزوج الطليق انه يخرج المراة هي وولدها في رمضان في العواشر. وهي باقا فترة العدة، ويخرجها قبل الفطور مع الوحدة ديال النهار وهي في الزنقة ويخوي عليها الماء. هادشي راه بشهادة الجيران. واش هاد الحي كامل لا ولدي الله يرضي عليك، واش هاد الحي كامل غادي يكذب عليه؟ هاد الجيران اللي كانوا كاملين البارح ملهيين في الفطور، ما كانوا الجيران كاملين اللي كانوا البارح راهم خرجوا الساكنة البارح كاملين، رحنا صورنا معاهم كاملين، شهدوا مع الزوجة بانه الزوج كان تيرمي عليها الماء من الفوق. هذا جا على راسي، هادو محابق كلهم جاو محابق. شوفي الحجر، راه ما كاينش شي راجل كيحترم رجولته غادي يدير المراة بحال هكا. نخليك توجهي كلمة اخيرة. انا كنوجه كلمة اخيرة لخوتي وخواتاتي المغاربة، وتحية لرجال دارك وقفوا معايا وعاونوني، وكون ما كانوش هما كقتلوني البارح. انا وعائلتي بعيدة، انا كنتمنى ناخذ حقي من هاد الطليق ديالي، وحقي وحق هاد الولد ما يضيعش. انا لا مشيت لا خرجني من غدا غنمشي راه حتى الحويتين فلوسي ديال النفقة وديال الطلاق داوهم ليا، تلفازتي تليفون ولدي صيفطاتو ليا عمي مسكينه باش يدير يجبر فين يتفرج، التلفازه يلاه واخداها، كلشي مشى، ما عندي فين نمشي. من غدا نسالي العدة ديالي يجي يخرجني عند ندير قيطول لهيه رافع ندير قيطول، لان باش نكري ما عنديش. حنا في دولة الحق ودولة المؤسسات. فلوسي ديال الطلاق. ها علاش المدونة، ها علاش المدونة راه كيقول لك ما اكرمهن الا كريم وما اهانهن الا لئيم. عنبر محمد انت اللي كتقول عبر عليها وانتم يا الفعات خصها العصا، راك انت خصك تمشي للحبس على التعليق ديالك. انا غنسكرينيه وغادي نعطيه الجهات المختصة. انت راه خصك تمشي للسجن على التعليق، على التعليق العنصري اللي كتحرض فيه الضرب ديال النساء. راه انت خصك تمشي للسجن على التعليق هذا، انت ومن على شاكلتك. راه الرجال اللي كيحترموا رجولتهم، كيحترموا كرامتهم، راه ما كيلوحش مراة هي وطفل. تكون كما بغات تكون هاد المراة انا ما شغليش فيها، تكون كما بغات تكون ما غاديش يخرجها للزنقه. ولكن لا يخطينا امن، الله يخلف على رجال الدرك الملكي ومشكورين من هذا المنبر لرجال، الشكر الكبير حيد وليدي باش ما نشدكش، لرجال الدرك الملكي اللي جابوها ورجعوها لدارها معززه مكرمة. فلا يخطينا امن، كون ما كانش الامن كره امثالكم بحال هذا الاخ اللي تيكتب هذا التعليق هذا، ما باش تكون انت اخ، سمعتي، بحال باش تكون انت اخ اللي كيقول لك عبر عليها وتستاهل. كره امثالكم نتوما دايرين في العيالات ما بغاو، ولكن لا يخطي علينا مخزن ولا لا يخطي علينا دارك. عاش الملك الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. انا باغا يخطي علينا دارك، تبارك الله، لا يخطي علينا امن ولا لا يخطي علينا دارك. بغيت غير حقي، انا مظلومة والشتا والبرد راه هاد السيدة هادي راه انا حقي هادي النهار هي في والشتا كتصب عليها هي والولد. هادي استفاده من حقي ومن حق هاد الولد ومن حقك. وما كانش مزوج وعنده وليدات ما غاديش يستافد. يقول لي ما حالي درت بعرق كتافي، ما درت حتى حاجة. غادي تجلسي في دارك معززه مكرمة. بايع جوج طبقات حقه باعوا، ما جوج طبقات راه تباعوا، بقات غير هادي. وتيهددني تقول لي هي عندي حالك على ظهرك لما بغيتيش تخرجي. هو عنده دار باه في تضامن، appartement خاوية ساكن فيها. انا ما عندي فين نمشي قسما بالله. الا دوزت العدة ديالي وخرجت راه رافع عندي رقيطون في بلاد الناس، ملي يجيو يبنيوها عاوتاني نحول، ما عنديش فين نمشي. انا وولدي فلوسي كلهم 11 عام ديال الزواج، 16 عام ديال هذا فاتحة، عندي الفتق، ما بقاش عندي جهد، كنخدم بزز باش ما عندي ما ندير، ديك عندي مسؤولية. شوفي ولدو انت في دولة الحق والقانون، وها علاش دارت المدونة باش امثال هاد اشباه الرجال بحال هذا يتعظوا. نرجع نقول تحية كبيرة، شكرا لرجال الدرك الملكي على التدخل. دخلوا عتقوني، رجعوا لي كرامتي ورجعوك لدارك معززه مكرمة، ودخلوني معززه مكرمة. قال لي اي حاجة، قالوا قلت لهم راه خايفة راه كيهدوني كلهم. قالوا لي تسمعي غير باش تصوني عليا نبعثوا معاك. ما كاينه تخافي من حتى شي حاجة. الحمد لله. كيف ما كنقول شوفوا هذيك العريانه راه تامن ولا يخطي علينا دارك. من هنا البارح دار الطوبات على ديك ديال الضو نقز ودخل. لا يخطي علينا الامن ولا يخطي علينا دارك، لانه كون ما كانش لولا الامن والدرك وراه اشباه الرجال بحال هذا دايرين في العيالات ما بغاو. انا باغا حقي منهم، من اختو ومن خوه، ثلاثة كيهدوني، وخوتو داوي صواب حتى شي حاجة. هما كلهم ساكنين هنا، راه معايا حتى واحد. انا المهم تحية هي عاد قدامك، وكذلك انا رقمي عيطي لي في اي وقت نجي عندك. هو تيشتي الوالدة ديال الله وصلت دابا مسكينه مريضه، يلاه جاية من وزن. كنا معكم مباشرة من عين عوده.